ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تعملوا لايك تشجيع للقناة وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهات أسيل وهوم شيف. اهلا بكم متابعينا في قناة هوم شيف مع أسيل. النهاردة هقدم لكم بسكوت ينفع طبعا الأعياد والمناسبات. كل سنة وانتم طيبين. يلا بسرعة نشوف المكونات والطريقة على طول عشان ما ناخدش وقت. انا هنا خلاص خلطت كل المكونات عندي، وجي بقى دور ان احنا خلاص كده المضرب هنعمل بايدينا. هنبتدي نلم العجينة بتاعتنا كويس لغاية ما تبقى حاجة واحدة. هنبتدي اهي نعجنها قدامكم اهو. الدقيق دايما يبقى جنبك علشان لما تلاقي ان الزبدة شربت الدقيق ولسه برضو تعمل كده، لا احنا عايزينها تبقى يابسة سنة شوية عشان نقدر نتحكم فيها. فهنجيب حبة دقيق برضو عشان ايه اقدر بس المها، فدي يبقى دايما جنبنا. انا هنا خلاص العجينة لمت معايا زي ما انتوا شايفين بالطريقة دي. هلفها بالاسترتش او الكلينج اون يعني، وهريحها نص ساعة، ممكن برا التلاجة وممكن في التلاجة مادام الجو بارد يعني. وهرجع معاكم نكمل الطريقة. هنا العجينة ارتاحت خلاص، طلعتها من التلاجة اهو. هنبتدي نجيب الدقيق عشان نفردها. انا هنا فردت خلاص العجينه واحده واحده كده طبعا، علشان هي مش زي عجينه الفطاير او الكلام ده يعني، مش طيعه يعني. فهبدا بالكتر. انا بجيبه من السوبر ماركت، اللي هو سوبر ماركت كبير، بس الاشكال اللي انتوا حابينها. بعمل كده كده اهو. كده. وفي شكل تاني عندي اللي هو القلوب اهو. هعمل حسب العدد علشان برضو هنفرغ اللي في النص، هتشوفوا ازاي. واحنا هنا اهو هنخلي العدد يعني 3 سادة مش ما فيهمش الفراغ ده، و3 بناخد كده اهو القطر الصغنن ده علشان نعملها زي فكرة السبلي. هنا خلاص عندي البسكوت اهو اتخبز وبقى لونه كويس قوي. الخطوة بقى اللي هنعملها، هجيب سكر بودرة
وهعمل السكر البودرة على وش البسكوت المفرغ اهو زي ما انتوا شايفين. ده هيبقى البسكوت اللي محطوط على الوش. اما السادة خالص ده هنعمل فيه حركة حلوة بتاعة المربى. هنحط فيه حبة مربى كده، فراولة، مربى مشمش، المربى يعني اللي اي حاجة يعني، كل واحد طبعا بيفضل طعم معين يحطه، مفيش مشاكل. بعد كده تمام هجيب القلب عشان تطلع شكلها لطيف وحلو كده. هعمل واحدة كمان قدامكم برضو. في كمان انا عندي مربى المارميليد اللي هي الاورنج والجينجر، البرتقال والجنزبيل، انا برضو بحبها. فهحط هنا في زي السنو فليك، وهنقفلها بشكل لطيف كده اهو، مش هقفلها بنفس الزاوية اهو. هخلص بقية الاشكال وارجع اوريكم التقديمة.